طب وانت هتخسر ايه؟ انت رزق وجالك على الصبح، في ايه؟ عادي والله ما في حاجه والله. لا اله، حضرتك اسمك ايه؟ احمد. مش انت عارفني يا استاذ احمد؟ عارفك بتصور. بتشوف البرامج اللي انا بعملها؟ ايوه. طب انت دلوقتي ايه المشكله؟ مفيش مشاكل والله. يعني انت سعيد الحظ؟ لا والله مفيش مشاكل ولا حاجه. يا استاذنا شكرا والله. لا بقول لك ايه بس انت ليه لا؟ ليه لا؟ مفيش حاجه والله. هو انت مش رايح دلوقتي تسترزق؟ طلع. طب ده رزق وجالك اهو. طيب ماشي. طب المطلوب مني ايه بس يا عم؟ المطلوب منك نروح السوبر ماركت او هنا او هنا او اي حته ونشترك اللي انت عايزه. طيب اللي انت عايزه. ماشي. ايه؟ حاضر ماشي. يلا بينا. يلا يا استاذ. مالك يا عم خاف من ايه؟ وكان محروق بس يا جماعه، كان محروق. انت عايز تشتري سمك؟ انا مش عايز اشتري حاجه والله بس انت كسبت معانا خلاص، نصيبك هتكسب، يعني هتكسب. لا اله الا الله. كسبك بالعافيه. الراجل ده بيبيع سمك؟ عايز تجيب من عنده سمك؟ ها؟ لا عادي والله. انا اللي انت عايزه.